طب انت اعلنتي انه بدك تصوري للبلاي بوي بعد قصة جاكي، مزبوط؟ طب انت اعلنتي انه بدك تصوري للبلاي بوي بعد قصة جاكي، مزبوط؟ لا مش خلص، دقولي. هن دقوا لك البلاي بوي؟ صح دقوا لي. ليش دقوا لك الك؟ لانه في كثير اصلا ميديا اجنبية عم بدق لي وتطلب مني interviews وقصص، وعم بشوفوا عم بعمل خبطات كثير انه إيه. شو ما عم بنزل، so إيه. طلبوا مني اذا بدي، so في هلا مناقشات لاتاكد انه هن، وبعثوا لي ايميل وعم نتناقش بالموضوع. بس البلاي بوي؟ في interviews لفي لندن magazine كمان طلبت مني Penthouse. interviews عادية، بس بلاي بوي شغله كبيرة انا بعتبرها. Penthouse. بعرف شو Penthouse. هيدي مثل لا، ما البلاي بوي. بعرفها، لا. Hustler. ما بعرفهم هول، انت معروف بتعرفهم، انا لا عن جد هول مش مثل بعضهم المجلات ما يعني؟ بعرف، ما عندي خبره فيهم عادي. لا بس انه ليش نقوا البلاي بوي يعني؟ ليش البلاي بوي؟ ما بعرف، لانه اشهر شيء يمكن. والله؟ طب هن شو طلبوا منك، يصوروكي nude يعني؟ No no nude no بالمي. شو لكن؟ لانجري. لانجري. بس بعدنا عم نتناقش بالموضوع لنشوف. والله في إذا offer مرتب دافعين لك منيح؟ كثير، انه انا انصدمت بال offer. عن جد؟ ايه، وكثير انه عم بيتابعوني كمان كثير بصوري وبال interviews، وعارفين انه فينا نعرف قديش دافعين؟ ما بدي اقول هلا، لا. لا عن جد. اذا صورت بقول لكم.